الاخوان السلام عليكم من جديد. الاخوان واحد السرقة ديال واحد الدراجة نارية بالحي الصناعي ديال التشارك. كما كتشوفوا الشفار واقف قدام الدراجات النارية، ها هو قدامنا. اخوتي واحد الصبر وواحد التريث عند هذا السيد هذا ما شاء الله. كون استغل هذا الصبر وهذا التريث بشي حرفه ولا شي صنعه ولا شي بيعه وشريه كون ربي سهل عليه احسن من الطريق ديال الحرام. انتم كما كتشوفوا الاخوان، وسمحوا لنا على هذا الضجيج هذا اللي كاين، الله يجازيكم بخير. او الان كيعزل الدراجة النارية اللي غادي يسرقها كما كتشوفوا. هانتوما الاخوان، راه شنو نقول لكم، راه بحال الفيلم هاد اللقطات هادو. هنا كيحس بشي واحد راه عنده واحد الزهر كي داير، راه سبحان الله، او حس شي واحد جاي ولا شافه في الطريق ولا كذا، او دار راسو ديك اللعيبة راه ما كنسكنش هنا، ديك اللعيبة انا دايز، او واقف كنتسنى شي واحد كما كتشوفوا. وبارطاجيو معنا الله يجزيكم بخير. بغينا هذا الفيديو يوصل للسلطات المحلية والامنية باش يلقاو عليه القبض بحال هاد العناصر هادو، وحق الله العظيم الا كيسالوا الغرق ديال الحبس. او السيد دخل الشركة كما كتشوفوا، واش عساس ولا خدام ولا شي حاجة الله اعلم. او الان اخوان او غادي يتحرك، كيسد ويحل في ديك ال survêt ديالو كما كتشوفوا، الجاكيت ديال ال survêt. عرفتي الشجاعة سبحان الله العظيم والجرأه ما عرفتش من كتجيهم. ها انتم الاخوان، هو غادي يطردق الموتور، هو طردقو دابا. شوف شنو غادي يوقع دابا الاخوان. زيد، اييه طردق الموتور. ها هي الحاسة السادسة، مش من السادسة، هذه الحاسة السابعة والعاشره وقيله. او بحال حس بشي واحد جاي ولا غيدوز، او تحر، ها شاف ديك السيدة جيه، ها خدامات هادو ديال الشركة، او خرج. فين غادي يمشي؟ ها انتم تشوفوا شنو غيدير الاخوان. ما غيمشي فين؟ مسخوط الوالدين بارد الكتاف، ما عنده فين غيمشي. ها هو كيلاحظ وكيراقب عاوتاني. نجرب لكم الكاميرا هنا. ها هو رجع للموتور الاخوان، ها هو شاف شي حد اخر عاوتاني ورجع. راه بحال المش مع الفار، فهمتي؟ غادي جاي غادي كيحوم يحوم يحوم. بارطاجيو الاخوان، like الفيديو باش يطلع، ما تخليوش عندكم فيديو. هاد السيد هذا خصو يطيح في يد السلطات، وما عنده حتى شي مبرر الاخوان. هاد السرقة هادي ما عندهاش شي مبرر، ماشي شي واحد اللي غادي يسرق باش غادي ياكل ولا شي حاجة. هذا كيسرق لان المهنة الحرفة ديالو وكيضر الناس. هاد الدراجة النارية راه ديال شي واحد خدام مسكين ضرب عليها تماره، كيجي هو كيسرقها ليه هكاك الاخوان. هو مازال كيحوم ورا دوك السيارات اللي في الطريق اللي من ليه، غيخلي هاد الناس هادو تيمشيو بموتور وغادي يبان دابا شوية. ها هو خرج الاخوان، خرج بحال الديب كما كتشوف، والله الا ديب. شاف شي حد اخر عاوتاني ومشى للطريق. ها انتم الاخوان بقاو معنا تشوفوا الطريقة كيفاش غادي يدير باش يهز الموتور العظيم. الى هانت ها هو الاخوان عاوتاني جا، ها هو كيحوم على الدراجات النارية عاوتاني. انا اللي كنتعجب هو ان هاد الشركات خصهم مرة مرة يبقاو يطلعوا على الكاميرات، فهمتي؟ وبنادم واقف قدام الدراجات ما عنده ما يدير، ما خدام تما ما حتى شي حاجة، يسولوه شنو كدير هنا. هادشي راه غير طبيعي الاخوان. شوف بارك يحوم ويهندس. هانت كما قلت لكم هاد المهارة هادي كون استغلها في شي حاجة اخرى حلال، شي حرفه حلال كون ربي يسهل عليه، ولكن كيختاروا الطريق الصعب مع الله ومع العبد. الله يولدي راه تخرج فك هادي ان شاء الله بلاتي. ها انتم الاخوان زيد هو كيشوف عاوتاني. ها انتم الاخوان مازال كيلاحظ، كيقلب على الفرصة المناسبة فين يتحرك. زيد حل داك الجيب عاوتاني ديال ال survêt. ها انتم الاخوان لعنة الله عليه، كاع باردين الكتاف، لعنة الله عليكم، الله ياخذ فيكم الحق في هذا النهار هذا. ها انتم الاخوان ها هو جا الموتور عاوتاني، ها هو الان ها هو دفع الموتور دابا، حتى حد ما شافو، استغل الفرصة المناسبة وصبر كما كتشوف، كيصبر كيصبر حتى جات الفرصة المناسبة. الله يلا حشومه عليك، وحق الله العظيم يلا حشومه عليك وحرام عليك. كما رزيتي في هاد السيد الموتور الله يجعل ربي يرزيك. اخوان بارطاجيو الاخوان، راه تما غادي بشوية عليه حتى حد ما شافو. بارطاجي هاد ال live، دير like، خلي الفيديو يطلع، ما يخليش عندك، ما تخليش عندك، وبارطاجي مع العائلة. السلام عليكم.